السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تعالى. نقول لكم واحد الحاجة حنايا. يلا انا معكم. نقول لكم دابا حنا خارجين انا وآية نتساراو الطبيعة. وشوية خارجين تنتساراو. شوفوا الطبيعة كي دايرة، واحد الشجرة لهيها، الطبيعة كي دايرة زوينة واعرة. ودابا مع الاجواء ديال رمضان. شوفي تما كاينه، شوفي الطبيعة كي دايرة واعرة. واو زوين هادشي. ايوا حنا دابا كنتمشاو ونتلفوا النهار. نطلع مصاصه. غادي تطلع مصاصه مزيان. شوفي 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 الطبيعة كي دايرة زوينة، الديور كيبانوا بعادين. ماشي ديور هادوك. ايوا ديور هادوك. شوفي الاشجار راهم الفوق مع هادوك ديال. شوفي السماء، شوفي بيض، الجو زوين، الجو زوين مع الصباح البكر. اييه شوفي هذيك سميتها واشتا. يلا زيدي آية، ياك ما عييتي؟ لا حنايا جينا باش نديرو la marche. يلا تحركي تحركي، يلا نديرو خطوات رياضية. شوفي هذاك الشجرين لهيه. شفتهم بعادين، نوصلو حتى لتما. لا وحنا غاديين وصافي كنتمشاو. شوفي الجو سميتو السماء كي دايرة زوينة. منظر السماء، المنظر ديال السماء زوين. داك شدنا شي شتا هنا. ويلي معليش واخا شدنا ماشي مشكل. ايوا يلا سيدي تحركي، نمشيو غير بشوية وحنا كنصورو. نديرو فيديو زوين تبارك الله. يلا تحركي تحركي. يلا. وعلى ربي نلقاو شي قطيطات نصوروهم زوينين ونعطيهم شي اكل. يلا زيدي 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 مشي. شوفي الاطفال الصغار كيلعبوا. الصور ديالهم بعادين علينا، ما بغيناش نصوروهم. خليهم كيلعبوا معاهم. يلا زيدي زيدي. الدار هي. احنا واقفين دابا تنصوروا هادشي باش نكملوا الطريقة. احنا شوفي هذاك هاد البلاصة عالية، شوفي شتيها. طلعوا ليها. ولا قديتي طلعي انتي طلعي. شوفي l'autoroute، الطريق ديال l'autoroute. اطلع زوينة هاد المنظر. طلع انا طالع. تيفكرني في العروبية. حتى انا قليل فاش كنمشيو للعروبيه كان مع البقر والدجاج، داك المنظر تيكون زوين. ياك يا ايه واعر. واش هاد المنظر تيكون زوين. ان شاء الله دابا نمشيو للعروبيه ان شاء الله. نمشيو نفوجو تما شوية ونصوروا البقر. اكمل عييتي انتيا؟ لا ما عييتش انا، وانا خرجت ندير la marche. حتى انا. يلا تحركي تحركي مزيان. تك تك. فيقتيني. وانتي غادا ولا نفيقك؟ يعني كما ناعسه وانتي غادا. شوفي جوج بلاكات راهما. شوفي هاد المنظر هذا عاد كتنوض الطبيعة هنايا شتي. يمكن شوفي هانتي. هذا راه ديال الناس، الارض ديال الناس. اوريكي واحد الحاجة. شوفي اوريكي واحد الحاجة جبتها. هذه ديالي ديال الحصانة. انت معايا. خلي هذيك الحصانة علاش جديها معاك، كنتقلوا بها. وخارجه الدار دغيا. تك تك تك. انا رجعت عيت نضحك عليها حصانه ديال شي واحد النهارده. شوفي فيه الحوت. شوفي هذا الاماكن ديال الالعاب دابا وصلنا هنايا. شوفي هنا الاماكن ديال الالعاب هادو عاد داروهم جداد هادو، شتيهم عاد كيصلحوا هاد الاماكن هنايا. شوفي الحجر وداكشي كيحطوه. شوفي هذاك سميتو الملعب. اشتو واش هادشي ديال هادوك؟ كيقادو هادشي. شتي كي داير هاد الشي. نمشي بشوية ندير الرياضة. تلعبي يلا. منين هاد الخشيره مسدود هنا بالحديد. غنطلو غير شوية. شوفي غنطلو غير شوية صافي. عندك الحجرة طاحتي ولي. شوفي شوية عندك نطيحو. هانتي شوفي. وبغينا نطيح. شوفي الحجر كاينين هنايا. نمشي نتريني لهيه. فين التريني؟ يلا نترينا. تريني وانا وياك نمشيو لدوك الالعاب اللي كاينين عندنا لهيه. يلا نمشي. نمشيو ليهم؟ لا بلاتي، ما خصنا ندورو هنايا شوية بعدا. شتي؟ حنا دابا جينا، حنا وصلنا للطريق. هادي الالعاب ديالي. مشيشة، كاين مشيشة، شحال جاية عندنا، جاية عندنا، جاية عندنا مسكينة. شوفي شوفي، ها هي دابا كنرجعو باللور هي كتجي عندنا. انا في الغاية ليا تجي عندي. تجي عندي. نعطيوها تاكل. نعطيوها شنو نعطيوها؟ نعطيوها الكروكيط ونعطيوها. عندنا معنا الاكل. شوفي شوفي جاية عندنا مسكينة. طريفة حاملة واقيلا. تبان ليا بحال حاملة. حاملة. شوفي هانتي هي مسكينة جلسات. شوفي كي عايشة هنايا في هاد المكان. راه تيكونوا مجتمعين، راه كيكونوا بزاف. على ربي نلقاو شي وحدين اخرين عاوتاني. شو مسكينة نديوها نربيوها مع مينوش وتاتو وجيجي. مع تاتو وجيجي، ولكن ما تعرفوش هي يضربوها. شوفي هنايا هاد المكان حيت كيحطوا صحاب الكاسكروت كيكونوا هما ديما. الاخرى هي شتيها، كيكونوا صحاب الكاسكروطات كيعطيوهم ياكلوا وداكشي. دابا مع رمضان ما كينزلوش في هاد البلايص، لا شادين العطلة دابا. شو مسكينه، شو كيدايره زويونه حبيبه ديالي، شحال فنيونه تحمق. شو مسكينه كيتشابهوا قناة وان، وقلا توأم، وقلا خوتي. واه خواتات. خواتات كيتشابهوا. شوف توأم بحال توأم، توأمين. تكون عندهم امهم راه كتجي تزورهم. شوفي شو كي كتشوف فينا، واخا هكاك تيخافوا مساكين، غير هما تيطمئنوا كيعرفوا بنادم اللي كيبغيهم. شوفي هادي ناعسه الفوق في الصور. عندك طيح علينا. لا واش طيح علينا، شنو نخليوها طيح؟ هي عارفه اش كدير المكان ديالها فين كتعيش هنايا. عندك طيح يا الزلق. لا ما كتزلقش، صافي مولفه. شوفي هادي غادي، شوفي هادي كتخاف كتهرب. شوفي شافتنا هربت مسكينه، خافت. تتحبها غنضربو، ما نضربوكش ماما الحبيبة ديالي، جلسي جلسي. شوفي دابا دخلات للمكان اللي كتسكن فيه. ماشي علاش. شوفي مساكين كيعيشوا غا هنايا. شوف واحد المرة شت بحال هادي، كيتشابهوا القطط في اي مكان كيتشابهوا. شنو مسكينه وحمقاتني هادي واعرة. وتا انا هكا كانت مينوش فاش كانت صغيرة مسكينه الله يرحمها، تربيناها الصغر من هادي. وراه كنا تنعطيوها الحليب كنرضعوها. شوفي هذيك فتحت الطوموبيله، شتيهاش؟ وريها ليا. وراه صافي غا خليها دابا نشوفو هادي. شوفي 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 على الزوينات الفنونات ويلي تيحمقوا كيحمقوا زويونين. على غزغوزات، على الزوينات الفنون. ويلي ويلي على غزالات حمقوا حمقوني شاد. ويلي واعرين. ايوا انت تتشوفي كتشوف فينا، قال لك تطلعيني بحال هكا كتشوف فينا. شوفي وينك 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 على الفنون، على الزوين، قطط الحب الحب الحب، القطط ديال القلوب كيدخلوا للقلب. القلب تيخرج علينا وبراءة. شو ها هي امهم وقيله هذه، لان هذه تكون اختهم وقيله. شوفوا تتربصوا سويونه، وين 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 كتحمق، وين هادو كلهم فصيلة وحده من عائلة وحده. تاني كاينه وين كيحمقوا. شوفي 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 شحال زوينة. واقيلا بغيتي دير ولا شتي كنديو لهم ديما الماكلة. انا واحد المرة. عطيتهم الكفتة اللي ما كانش رمضان. دابا كان بابا تياكل معايا الفريت وكيتشوب. كان هادو في البلاصة كيحطوا صحاب كاسكروط هنا، شي كيف كتلعب هنا كيحطوا صحاب الكاسكروط، تيكونوا القطار كيعتنيو بهم، كيعطيوهم ياكلوا كيشربوا. عفوا عفوا عفوا. الحمد لله، رحمني الله ورحمك الله. رحمك الله، رحمك ويرحمنا. شوفي شوفي كتحك. وقال فيها ياك ما عييتي، ياك ما عييتي. لا لا وراه ما تيحكوا عادي، هما راه نضاف، واخا تلقايهم في اي مكان تيكونوا نضاف، كينظفوا ريوسهم مزيان، هما نضاف. شوفي شوفي هاد البلاصة، هاد المكان تكحي. هاتسي انا اقص على التليفون. شوفي شوفي شوفي، علاش ما قلتيش؟ زيدي زيدي زيدي. واحد، يلا نديرو يلا زيدي زيدي. دابا كنتمشيو في الداخل ديال الجرده. شوفي الداليه، الداليه هادي المكان اللي تنجلسو فيه. هو راسك. راسي هذاك ورجلي. وانا فين هي؟ مختفيه بالظل. مختفيه في الظل هنا. هاتي مختفيه، رجعتي للوراء. شوفي الطبيعة زوينة هنا، المكان هو اللي كنخرجوا ليه كنتفسحوا فيه في الداليه، فيه جرده كبيرة. يلا ندير 1 2 3 نديرو سباق. يلا يلا 1 2 3 يلا. اسرع اسرع همسة، اسرع اسرع. واحد تصوروا. يلا تحركي. يلا خوتي وخواتاتي، نتمنى لكم رمضان مبارك سعيد باش ما تمنيتو ان شاء الله، بالخير والتيسير والصحة والسلامة وطولة العمر. اجواء زوينة، كيكون الدنيا خاوية في ايام رمضان بالنهار، كتكون الدنيا خاوية في الجرادي وفي هاد الاماكن تكون الدنيا خاوية. دابا الناس كيمشيو غير المحلات والناس في البيوت ديالهم كيوجدوا الفطور ديالهم. رمضان رمضان رمضان. هنا دابا الجو زوين، رمضان رمضان كريم سعيد. رمضان ليكم كريم. القطيطات القطيطات، شوفي شوفي القطيطات، ها القطيطات. واريد شتي هاد المكان تا هو فيه القطيطات، ها انت بهذا نفس المكان. شي كريم للجميع. شوفي كتشوف فينا، كتشوف فينا. كويت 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 زويوني. شوفي هاد البيضة اللي كانت تخاف ديك، شوفي باش تخشات هنايا. اقصى ديك البيضة اللي تخشات تحت داك سميتو، راها تتاكل حتى هي. شوفي راه الكره جات لهادوك اللاعبين اللي كيلعبوا ليا. هما راه الاخر هذاك الزوين. شو هادي زوينة هادي، شي هادي راه لقيت بحالها في الجرده، في الجرده اللي عندنا في الربعين. شتيها راه كنت تصورتها ديك المرة، هاد السهر هذا. شوفي هما، شوفي شوفي مساكين. دابا صحاب الكاسكروط في رمضان كيعطيوهم ياكلوا، ما كاينينش دابا، خصنا مرة مرة نبقى نجيبوا لهم الماكلة ياكلوا هنايا باش ما يموتوش. لا كيدبروا على راسهم الماكلة كياكلوا، كيجيبوا لهم الناس، كنجيبوا لهم حنايا ضروري. هنايا ما كاين حتى واحد. ها انت شوفي مساكين. واه هاد الزهر تيخاف تا هو. شوفي هذا، شوفي كيف ينعكس. شوفي هذا هو نقاز، مشاو ليه السكنة ديالهم، كيمشيو ليها كيتخباو تما، كينعسوا كيرتاحوا. عندهم المكان فين كينعسوا. ويت كان عجبني زوين زوين. انا كنصطنع ونربيهم في شي مكان، نجمعهم كاملين الخطوطه فين ما كان شي قط نجمعوه ونربيوه. قالك يرحموا من في الارض يرحمكم من في السماء. الاعتناء بالحيوانات واجب علينا حتى نعتنيو بهم ونعطيهم. عرفتي عندنا واحد القطاط في الدار. نجيبوهم نديوهم مع تاتو ويضربوهم ويتضاربوا لينا. شو هاد البيض شحال زوين واعر. عارفهم خواتاتي. كيدابزوا مع بعضياتهم. واخا قلنا لهم. شوفي شوفي هادي نقزات من داك المكان اللي كان فوق السور، نقزات. شتيها؟ ها هي نقزات. نقزات. هما ياكلوا مساكين، راه هانتي راه لا لهم ياكلوا مساكين. خوتي خواتاتي مع السلامة، نتمنى لكم رمضان مبارك سعيد، الى اللقاء في الفرصة القادمة ان شاء الله.